السلام عليكم. دونك دابا غادي نحاولوا نكملوا الدرس ديال لا جيوميتري اناليتيك دون ليسباس. دونك لا بارتي الاخرانيه اللي كانت بقات لينا دونك هي لو برودوي فيكتوريال. نشوفوا لو برودوي فيكتوريال. برودوي فيكتوريال. قبل ما ندوزو لهاد لا نوسيون ديال البرودوي فيكتوريال انني رتأيت اننا نديرو ان بتي رابيل على شنو هما لي كاركتيرستيك دان فيكتور. غادي نديرو ان بتي رابيل على لي كاركتيرستيك دان فيكتور. rappel caractéristique d'un vecteur. دابا ملي كناخدو ان فيكتور كيلكونك عندي هنا شنو هو ان فيكتور؟ عندي هنا فيكتور، نقول مثلا عندي هنا ا، عندي هنا بي، كنقدر نسميه يو وكنقدر نسميه لو فيكتور ا بي à travers deux points. Donc un vecteur il est caractérisé par sa direction. Alors nقولو un vecteur est caractérisé par sa direction نخليو هاد ليكزومبل هذا. دونك لا ديريكسيون عندنا حنا هنا شنو هي؟ سي لا دروات ا بي. دونك لا دروات سي لا دروات ا بي. كوا انكور عندي تاني لو سونس اللي كاركتيريزي بار ان سونس. شنو هو لو سونس ديالو؟ دو ا vers B. Il est caractérisé par sa norme ou là son module. Quand on dit la norme ou le module, ou là quand on dit la distance. بالنسبة les deux points. Donc on dit norme ou là quand on dit module ou là quand on dit distance بالنسبة les deux points. دونك عندي هنايا لا نورم ديال هنا في هاد ليكزومبل شنو هو لا ديستونس ا بي، وهو كنديرو لو موديول ديال يو، ولا كنقدرو نديرو موديول ديال لو فيكتور ا بي، موديول اولا لا نورم ديال لو فيكتور يو. دونك عندنا هادو هما لي كاركتيرستيك دان فيكتور. عندنا لا ديريكسيون سي لا دروات ا بي، سي لا دروات ا بي، وعندنا لو سونس اللي دو A vers B، وعندنا لا نورم اللي هي لو موديول او ديستونس. دونك A B هي لو موديول ديال U هي لو موديول ديال A B. Alors d'abord غندوزو لا ديفينيسيون ديال لو برودوي فيكتوريال. Alors هنا j'ai besoin de deux vecteurs. نقولو هنا soit U et V، deux vecteurs الأحسن يكونوا non nul. نقولو هنا non nul et non collinéaire. شنو هما collinéaire؟ دو فيكتور collinéaire هما هادو. كيكون عندي هنا U هذا collinéaire، مثلا عندي هنا V. دونك دو فيكتور collinéaire كنقولو U et V collinéaire. U et V sont collinéaires. كنمونطيوهم U كنديرو هاد لو سين ديال الباراليليزم هنا. اش كنعنيو بها؟ كنعنيو بها il existe K appartient à R tel que V égale à K fois U. دونك هادو كولينيير. حنا ما بغيناهمش يكونوا كولينيير، من بعد غادي نشوفو علاش، غادي نهضرو على هاد القضيه هادي. قلنا soit U et V deux vecteurs non nuls et non collinéaires.
شنو هو هاد le produit vectoriel le produit vectoriel de U et F et V شنو هو et le vecteur W vérifiant ce qui suit. vérifier لي هادشي اللي غادي نهضروا عليه. شنو غادي نفيريفي ليا؟ il doit vérifier بعدا ان هاد دبليو غيكون خصو يكون اورثوغونال مع U et W اورثوغونال مع V. غادي تقولوا لي علاش في الاول جبتي لينا استاذ جبتي لينا هذوك ديال لي كاركتيرستيك دان فيكتور. دابا حنا كنشوفوا parmi les caractéristiques ديال لو فيكتور كاين هنا هذه لا ديريكسيون. دونك هنا سي لا ديريكسيون. هذه لا ديريكسيون. لا ديريكسيون كيفاش كتحدد لينا ان هذا لو فيكتور دبليو اللي اورثوغونال مع U et اللي اورثوغونال مع V. يعني سو فولي عندي انا U هي هذه. عندي لو فيكتور U هو هذا. عندي V هي هادو. دونك هادو ne sont pas collinéaires. alors هنا عندي انا هاد دبليو باش يكون عندي انا اورثوغونال مع U و اورثوغونال مع V. دونك نيسيسيرمون خص يكون هنا. دونك خص يكون اورثوغونال مع U et اورثوغونال مع V. دونك لا ديريكسيون ديالو ها هي تحددت هي هاد لا دروات هذا. غادي نشوفو تاني عندي لو موديل ديالو. لو موديل ديالو شنو هو لو موديل ديالو؟ هو موديل ديال U فوا موديل ديال V فوا فالور ابسولو ديال سينوس ديال لونغل اللي ما بين U و V. غادي نشوفو علاش كنديرو هاد الفالور ابسولو. هذه جينيرالمون اون ادوبت ان هاد لونغل هذا كيكون ما بين نديرو كوم غومارك الا كان هاد لونغل كومبري اونتر 0 و بي. دونك هاد لو سينوس كيكون بوزيتيف. حنا غنسينا ليهم. هنا لو موديل ديال هاد دبليو هذا هو لو موديل ديال U فوا لو موديل ديال V فوا فالور ابسولو ديال السينوس ديال U V. دونك حنا كيف قلنا دونك هنا سي لا دوزيام كاركتيرستيك هي لا نورم. هذه هي لا نورم ديال لا نورم و موديل. هذه لا كاركتيرستيك الاولى هضرنا عليها هي لا ديريكسيون. لا كاركتيرستيك الثانيه هي لو موديل. دابا غندويو على لا كاركتيرستيك الثالثه. شنو هو لو سونس؟ لو سونس ديال دبليو ياك لو سونس ديال دبليو غنقولو هذا اي دوني هاد لو سونس هذا نقولو اي دوني ce qu'on appelle par une orientation واحد l'orientation directe. شنو هي هاد l'orientation directe؟ هي اللي غادي نشوفو. بيان سور كاين هنا بليزيور ميثود بور اورينتي هاد لو فيكتور هذا دبليو. دونك حنا اون ادوبت وحده. دونك هي لا مان دروات. دونك سي لا مان دروات هي هادي. دونك هنا غنقولو هي هادي لا مان دروات. دونك انا عندي هنا جو في ديسيني واحد لا مان هنايا. دونك لا مان عندي هي هادي. جو سيبوز هي هادي. دونك عندي لا مان هي هادي.
دو تيل فاسون ان عندي هنايا لو بروميي فيكتور هو U ياك. لو دوزيام فيكتور هي لا فاس، هي هاد لا فاس هادي اللي عندي هنا. دونك لو دوزيام فيكتور، دونك حنا بالنسبه لنا حنا هنا لو دوزيام فيكتور غادي يعني يفونس داخل الطابلو. دونك غنديرو هو لو فيكتور في. و لو تروازيام فيكتور غادي يكون هو هذا. دونك هذا هو لو، هادي هي دبل في. دونك حنا غنديرو نعاودو نشيماتيزيو هادي باش تبان لينا. دونك كيسكو جي لو فيكتور U، ها هو هذا هو لو فيكتور U، ها لو فيكتور في هو هذا. دونك غادي لهاد الجي. دونك لو فيكتور دبل في هو هذا. دونك اون ادوبت هاد لوريونطاسيون هادي. بيان سور كاينين دوطخ اوريونطاسيون، كاين لو بونوم دومبير، كاين لي 3 droits de la main droite. دونك هنا مي اون ادوبت هادي. دونك حنا غير باش نعقلو ان لو ريزولتا فينال هي دبل في. سي كوم بحال دابا كنديرو لايك. دونك هنا سي لو ريزولتا فينال هي هادي. دونك عندنا هذا هو لو فيكتور دبل في اللي كنهضرو عليه، هو سي لو ريزولتا فينال. دونك كنقول هنا U، هادي هي U ها هي، وعندي هنا في هو هذا الفيكتور هذا اللي داخل الطابلو، et le troisième vecteur هو W. دونك كنقولو هنا اون نوت. دونك عندي هذا هو لو سونس ديال W. دونك عندي ان فيكتور. دونك ان فيكتور il est défini par 3 éléments. هو هذا قلنا la direction, le module et le sens qui est donné par l'orientation directe. Donc هنا غنقولو اون نوت. اون نوت هاد دبل في هذا هي U فيكتوريال في. فوالا اون نوت U هي دبل في هي U فيكتوريال في. alors maintenant غنديرو واحد لا رومارك هنا. نديرو رومارك. عندي واحد دو رومارك اللي غنهضرو عليهم مهمين. رومارك فهاد لا رومارك عندي شنو هي؟ بيان سور عندي انا هنا حنا غنبداو نكتبو دبل في هي U فيكتوريال في. ولكن عندي هنا كاين اللي غادي يتسائل الا كان عندي هنا لي فيكتور كولينيير. دونك الا كان عندي لي فيكتور كولينيير غنقولو سي U. غنقولو هنا غنقولو U، نقدرو نديرو هنا اون ادوبت هاد ليكيفالونس. غنقولو هنا U كولينيير مع في équivalent à dire que le produit vectoriel ديالو هو 0. دونك هنا ايفيدامون غادي نشوفوها حتى في هاد لا ريلاسيون هادي. دونك اون فوا كنقولو الا عندي U كولينيير مع في، سا فو دير عندي انا مثلا U عندي هي هادي بحال في هاد لا سيتياسيون هادي U مع في، اولا عندي U مثلا عندي هنا U وعندي هنا في. دونك هنا عندي لونغ 0 بيناتو اولا لونغ بي. دونك لي دو سينوس ديالهم est égal à 0. دونك عندي ملي كنقولو سينوس égal à 0 ça veut dire que le module ديال W est égal à 0. ça veut dire que W est égal à 0. donc le produit vectoriel est nul. la même chose هنا ثاني الا خديت هنا le produit vectoriel est égal à 0. donc كتولي عندي هذه كلها égal à 0. دونك هنا étant donné que هادي دو فيكتور كنقولو خصهم يكونوا نون نول. donc le sinus ديال هادي est égal à 0. donc ce qui fait que l'angle اللي ما بيناتهم يا اما 0 يا اما بي. donc ils sont collinéaires. donc عندي انا هاد لا رومارك هادي. donc عندي هاد لا رومارك. donc U collinéaire مع V équivalent à dire que le produit vectoriel est égal à 0. ça c'est la première remarque. alors la deuxième remarque اللي عندي هنا هو غنقولو si هاد l'angle هذا compris entre 0 et pi. alors généralement هي اللي كتكون عندنا حنا هي كنخدمو بها بزاف. دونك كنقولو كتولي عندي انايا لو موديل ديال U فيكتوريال في. دابا بلا ما نكتب انا دبل في. دونك U فيكتوريال في كتولي عندي هي الموديل ديال U سكالير لو موديل ديال في فوا سينوس ديال U
في بلا ما درت فالور ابسولي. علاش؟ شرحوا علاش. دونك عندي انا لو سيركل تريغونوميتريك هو هذا. دونك انا ملي كنقولوا سا سي لاكس ديال كوسينوس، سا سي لاكس ديال سينوس. ملي كنقولوا حنا لونغل كومبري اونتر 0 et pi, donc ça veut dire que le sinus elle est positive. Donc puisque le sinus il est positif, donc la valeur absolue du sinus de UV, ce n'est autre que sinus de UV sans valeur absolue. Alors d'abord غادي نشوفوا شنو هو le repère orthonormé direct. Le repère orthonormé direct, غنقولوا ROIJK est un repère orthonormé direct si عندي K هي I vectoriel J. يعني هاد K هذا هو I vectoriel هو البرودوي فيكتوريال ديال I مع J. وعندي لو برودوي سكالار ديال I J تيكال 0. هنا كنقولوا l'orthogonalité. Bien sûr هنا غنشوفوا les autres orthogonalité. ولا بلا نكتبوها حتى نشوفوها في لي كونسيكونس. عندي تاني لو موديول ديال اي ايكال لو موديول ديال جي تيكال 1. علاش؟ دابا غنشوفو هنا كونسيكونس. غنديرو هنا واحد لا كونسيكونس هنا. اش غادي نشوفو فيها؟ غنشوفو فيها لو ريست ديال هاد لي بروبريتي لي ريست ديال لي كاركتيرستيك ديال هاد لو روبير. اذا عندنا غير هادو ثلاثه راه عندنا لي زوطر. غنقولو كونسيكونس. عندنا في الاول اسيدي عندنا اي سكالير جي ايكالا اي سكالير كا ايكالا جي سكالير كا ايكالا 0. علاش؟ انا عندي هنا اي سكالير جي ايكالا 0، بقات لينا اي سكالير كا علاش ايكالا 0 و جي سكالير كا علاش ايكالا 0. علاش؟ لان تو سامبلومون حنا في لا ديفينيسيون شنو قلنا كا شنو هي اي فيكتوريال جي. وقلنا حنا ملي كنهضروا على لا ديريكسيون ديال هاد كا اللي هو هاد البرودوي فيكتوريال كتكون عندي انا كا اورتوغونال مع اي وكا اورتوغونال مع جي. دونك هادي اش غتعطيني؟ هنا غتعطيني اي سكالير كا ايكالا 0 وهنا غتعطيني جي سكالير كا حتى هي ايكالا 0. دونك عندي هادي دونك سي دابا هنا فين غندوي على لورتوغوناليتي. داكشي علاش حنا كيولي عندي ان روبير اورتوغونال. دونك هنا كنقول هنا في هاد الحاله كنهضروا على روبير اورتوغونال. داكوغ. غنجيو دابا غنشوفو لي موديول اولا لي نورم. عندي انا الموديول ديال اي ايكال الموديول ديال جي ايكال الموديول ديال كا est égal à 1. Le module de est égal à 1. On est d'accord. Le module de G est égal à 1. On est d'accord. Mais le module de K est égal à 1. علاش؟ حقاش عندي انا هنا K. شنو هي لو فيكتور K؟ سي اي فيكتوريال جي. دونك انا ملي كناخدو لو موديول ديال K سي لو موديول ديال اي فوا لو موديول ديال جي فوا valeur absolue ديال sinus ديال I مع J. اور عندي هنا I اللي orthogonal مع J. دونك هنا هي P sur 2 أو لا moins P sur 2. Mais généralement ناخدو P sur 2. Donc sinus de P sur 2 c'est 1. Valeur absolue ديال 1 c'est 1. Donc هنا غتعطيني سي module ديال I fois module ديال J. Module ديال 1 c'est 1. Module ديال J c'est 1. Donc هادي تيكالا 1. دونك هداك الشيء علاش عندنا حنا عندنا هادي. دونك هنا كنقولوا لو روبير إلي نورمي. دونك نقولوا روبير نورمي. دونك ملي غتولي عندي هنا اورتوغونال و نورمي بجوجهم غتولي اورتو نورمي. دونك سا سي اورتو نورمي. غنشوفو ديريكت
علاش ديريكت؟ لحقاش عندي انا غادي نشوفو قلنا اي غادي نقولو عندي كا إيكالا اي فيكتوريال جي ياك، وغنجي حتى هنا غنقولو جي عندي هنا قلنا اي فيكتوريال جي دونك هي كا جي فيكتوريال كا سي اي، وعندي كا فيكتوريال اي هي جي. غنشوفو هادشي علاش. دونك هنا سي لوريونطاسيون ديريكت، دونك غنقولو هنا هادي سي اوريونطاسيون on adopte l'orientation directe. Donc هنا في هاد الحالة كيولي عندي هنا فينالمون كيولي عندي repère، هنا repère direct، دونك غنقولو هنا repère orthonormé، غنقولو هنا orthonormé direct. حنا غنشوفو علاش عندنا هادو هاد الجوج هادو، علاش عندي انا هادي، دابا غنشوفو علاش عندنا هادي وعلاش عندنا هادي. الوغ قلنا غادي نشوفو علاش عندي انا جي فيكتوريال كا ايكالا اي، وعلاش عندي كا فيكتوريال اي ايكالا جي. انا عندي هاد لا دوني، عندي كا هو لو برودوي فيكتوريال ديال اي مع جي. الوغ عندي هنا غادي ندير واحد اون كومباريزون، بيسكو باش يمكن ليا نقول ان هاد لو فيكتور اي هو هاد لو فيكتور جي فيكتوريال كا، خاصني نشوف لي كاركتيرستيك ديالهم. الوغ لي كاركتيرستيك ديالهم خصهم يكونوا لي ميم. الوغ عندي هنا لو موديول ديال جي فيكتوريال كا هو 1. علاش؟ لحقاش عندي هنايا لو موديول، قلنا شنو هو لو موديول ديال جي فوا لو موديول ديال كا ياك، فوا فالور ابسولو ديال سينوس اللي ما بين جي و كا. عندي هنا لو موديول ديال جي دونك سي 1 شفناها، لو موديول ديال كا حتى هي شفناها دونك اللي تيكال 1. دونك بقات لينا هنا جي كا. الوغ هنا كنعرفو ان كا شنو هو كا، لان عندي كا هو اي فيكتوريال جي، دونك عندي هنا كا il est orthogonal مع جي. دونك كا orthogonal مع جي، ça veut dire que le sinus ديال هذا، دونك هاد لونغل هذا سي بي سور 2 او لا موان بي سور 2، دونك السينوس ديالو سي 1 ولا موان 1، دونك كتعطيني فالور ابسولو دونك سي 1. إلا عندي هنا سي 1 دونك سي 1، دونك هادي إيتيكالا لو موديول ديال اي، دونك حتى لو موديول ديال اي إيتيكال 1. دونك هاد لي دو فيكتور عندهم ميم نورم او لا ميم موديول. غنشوفو لا ديريكسيون، لا ديريكسيون كنعرفو ان جي فيكتوريال كا il est orthogonal مع جي، و جي فيكتوريال كا il est orthogonal مع كا. سا سي لا ديفينيسيون ديال لو برودوي فيكتوريال. كذلك بالنسبه لاي orthogonal مع جي، لحقاش خدينا ان روبير orthogonal، و اي اللي فيكتور اللي orthogonal مع كا، لحقاش كا هو لو برودوي، فيكتوريال ديال اي فيكتوريال جي. دونك هاد لا ديريكسيون عندهم نفس لا ديريكسيون، لان انت ملي غتقول لي عندي انا هنا مثلا جي، دونك عندي انا نقولوا جي عندي هي هادي، وعندي انا مثلا نقولوا كا عندي هي هادي مثلا، عندي نقولوا ولا ندير هنا مثلا هادي كا، وعندي هنا نقولوا جي هي هادي ياك. دونك انا كنقول قلنا عندي اي orthogonal مع جي ياك، اي orthogonal مع جي و اي orthogonal مع كا. دونك خاصها تكون، دونك اي غتكون عندي انا مثلا هنا في هاد لا ديريكسيون باش تكون بيربونديكولار مع كا، اي لي بيربونديكولار مع جي، هاد جي غادا لها ياك. كذلك هنا دونك عندي جي فيكتوريال كا orthogonal مع جي اي لي orthogonal مع كا.
دونك عندنا في نفس لا ديريكسيون، دونك عندهم ميم ديريكسيون. نشوفو تاني لو سونس. الوغ لو سونس غادي نشوفو واش عندهم ميم سونس ولا لا، واش جي فيكتوريال كا واش عندها لو ميم سونس كو اي. دونك انا غادي نرجعو الاول، نرجعو لا ديمارش الاولى، غنهضرو على غنقولو مثلا في الاول فاش كنا هضرنا على كا، نقولو هنا كا شنو هي كا؟ هي اي فيكتوريال جي. دونك هنا غنقولو هنا سا سي جي، سا سي اي باردون، هنا سي اي. دونك عندي هنا لو فيكتور اي ياك، عندي لو فيكتور جي، قلنا اي عندي هي هادي، لو فيكتور جي قلنا هو هذا، سا سي لو فيكتور جي. دونك لو فيكتور جي هو هذا، غنبريزونتيه بهاد الكروه. دونك سا سي جي. إلا كانت عندنا نقطة راه صافي راه خارج، إلا عندي كروه صافي راه داخل. دونك عندي هنا لو فيكتور جي غادي داخل الطابلو. الوغ لو سونس ديال كا، دونك عندي هنا سا سي اي، هادي هي اي، ها هي سا سي اي. عندي هنا لا فاس ديالي هي جي داخله، دونك عندي كا هي الفوق. دونك عندي هنا لو سونس ديال كا هو هذا. فوالا. دابا انا اش غادي نشوف؟ غادي نشوف جو في ريبريزونتي لو سونس ديال لو فيكتور جي فيكتوريال كا، هي اللي كنهضرو عليها دابا، جي فيكتوريال كا. نتبعو معايا هادشي. دونك عندي جي فيكتوريال كا. الوغ عندي جي، دونك هنا جو في فيغ لو سونس ديالها بلا مان دروات. دونك عندي جي فين هي جي؟ عندي هي هادي، دونك جي غندير لها هي هادي، سا سي جي. دونك هادي هي جي، هي هادي غادا، سا سي لو فيكتور جي. الوغ ويس كي لي كا؟ إل est كا، دونك عندي هنا كا، دونك هنا جو في تورني ما ماه باش تولي هاد لافاس هي كا. دونك عندي هنا جي، ها هي سا سي جي، فيكتور جي. ديما لو بروميي فيكتور هو هذا جي، كنعطيه لهادي، دونك هي هادي جي. لو دوزيام فيكتور اللي هو كا كنعطيه لهاد لافاس، دونك هي هادي كا، ها هي طالعه الفوق. الوغ لو تروازيام فيكتور هو هذا، دونك لهاد جي. دونك عندنا دونك هنا لو سونس ديال جي فيكتوريال كا هي هادي. دونك فويي ان جي فيكتوريال كا عندها لو ميم سونس كو اي، تا اي تا هي عندها نفس لو سونس. دونك عندهم ميم سونس اون يوتيليزون لا مان دروات، دونك لقينا ميم سونس. دونك فينالمون نقولو الوغ، نقولو هنا الوغ اش كتولي عندي هنا؟ الوغ هنا جي فيكتوريال كا est égal à i. De la même façon ثاني غنديمونطريو ان كا فيكتوريال اي. دو ميم ثاني هنا دو ميم عندي كا فيكتوريال اي هي جي. دونك سكيل فو روتونير من هادشي هي هادي. دونك عندي هنا كا هي اي فيكتوريال جي. باش كنسالي هنا كنسالي في جي، شنو اللي تابع جي؟ هي كا. دونك جي فيكتوريال كا هي اي. هنا باش ساليت انا عندي كا، شنو اللي تابع كا؟ انا كندور، دونك كا فيكتوريال اي هي جي. دونك هذا هو الشيء اللي خصنا نعرفو. الوغ بالنسبه لهاد الفيديو هادو كنكونو كملنا هاد جوست لا بروميير بارتي هنا في هاد لا نوسيون ديال لو برودوي فيكتوريال. دونك انتظروني بالنسبه للفيديوهات الجايين ان شاء الله باش نكملوا هاد لا نوسيون ديال البرودوي فيكتوريال، لحقاش هاد لا بارتي لي تري امبورطونط بزاف وكتطلب لا ريفليكسيون وخصنا نخدموا فيها مزيان. دونك هنا غير باش ما نساوش لي زوطر بارتي، لي بارتي بريسيدونت. دونك هادشي اللي كاين و بون كوراج.